والصديق. وقد صور لنا هذه المشاعر الصحابي الجليل حسان بن ثابت أبلغ تصوير حينما قال: أجمل منك لم ترى قط عيني، وأكمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب لأن الله سواك كما يشاء. فمن سمات الكمال التي تحلى بها صلى الله عليه وسلم خلق الرحمة والرأفة بالغير. كيف لا وهو المبعوث رحمة للعالمين، فقد وهبه الله قلبا رحيما يرق على الضعيف ويحن على المسكين ويعطف على الخلق أجمعين. هل هي رحمة واحدة؟ لا، بل هي رحمات متتاليات. عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله وملائكته حتى النملة في جحرها حتى الحوت في البحر ليصلون على معلم الناس الخير. فالنبي أولى بهذا من أي أحد، ولم لا، وهو الذي علم الدنيا كيف تكون الرحمة بالمخلوقات. فإذا استحق هذا الوسام من الله قال الله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم. وما زالت أشعة الشمس المحمدية تنتشر في كل زمان ومجال ومكان، بداية بسلام الأحجار والأشجار وحنين الجذع له. حن الجذع للنبي ولم تحن له قلوب كثير من البشر. حن الجذع للنبي وكثير قست قلوبهم أن تحن له. يا رسول الله. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أن النبي كان يخطب على جذع، فلما اتخذ المنبر ذهب النبي إلى المنبر فحن الجذع، فأتاه النبي فاحتضن الجذع حتى سكن، فقال: لو لم أحتضنه لحن إلى يوم القيامة. يا سبحان الله، يا سبحان الله، جذع نخلة مقطوع يحن لفراق النبي صلى الله عليه وسلم. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو لم أحتضنه لظل يبكي حتى يوم القيامة. وفي رواية أن الجذع بكى كبكاء الصبي. هذه رحمته بالجماد، رحمات متتاليات. عن عبد الله بن جعفر قال: دخل النبي حائط لرجل من الأنصار فوجد فيه جملا يبكي، فمسح النبي دموع الجمل وقال: لمن هذا الجمل؟ فقال رجل: أنا يا رسول الله. فقال له الرسول الرحيم: أفلا تتقي الله في هذه البهيمة؟ أفلا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها؟ فإنه شكى إلي أنك تجيعه وتدئبه، أي تتعبه. وفي مقام الدم والذبح قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. هذه رحمته بالحيوان، رحمات متتاليات. لكأني أنظر إلى النبي وهو يمشي في الطائف يدعو إلى الله ولم يؤمن معه في 10 أيام أي أحد، بل أكثر من ذلك. نعم، بل أكثر من ذلك، طردوه من بلادهم. بل أكثر من ذلك، وقفوا له صفين يسبوه ويقذفوه بالحجارة حتى سال الدم الشريف من قدمه. فلما جاءه جبريل ومعه ملك الجبال فقال له: يا محمد، إن الله أرسلني إليك وملك الجبال يقول لك: لو شئت أطبقت
الأخشبين فيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا، بل أرجو الله أن يخرج من أصلابهم من يعبد الله ولم يشرك به شيء. هذه نقطة من بحر رحمته بغير المسلمين، رحمات متتاليات. عن عبد الله بن عمرو قال: نهى النبي عن قتل النساء والصبيان، قال: لا تقتلوا امرأة، ولا تقتلوا طفلا صغيرا، ولا تقتلوا شيخا كبيرا، ولا تحرقوا شجرا، ولا تردموا بئرا. أما الآن قتل وتشريد وانتهاك للأعراض بلا رحمة، وحشية يتضاءل بجوارها الخيال. هذه رحمة النبي صلى الله عليه وسلم. دخل أعرابي على رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجده يقبل الحسن بن علي، فقال له: أتحبه يا رسول الله؟ فقال له: نعم. فقال له: إن لي 10 من الأولاد، إن لي 10 من الأولاد، ما قبلت واحدا منهم قط. يقول رسول الله: إن لي 10 من الأولاد، ما قبلت واحدا منهم قط. فيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: وماذا أفعل لك وأن الله قد نزع الرحمة من قلبك؟ وأما عن رحمته بالأطفال حدث ولا حرج، حدث ولا حرج. فكان الصبي يتبول في حجره فتنزعج أمه فيقول لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعيه دعيه يطهره الماء. وكان يحمل الصبية ويصلي بها. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرى الحسن والحسين يتعثران في الصفوف وهو يخطب، فينزل من على المنبر وهو يخطب، فينزل من على المنبر ويأخذهما ويصعد ثم يكمل خطبته. وكان هناك في يوم العيد ولد جالس وحده والأطفال يلعبون، فجاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال له: لم لا تلعب مع الصبيان؟ فقال له: إنني يتيم، ليس لي أب ولا أم. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أترضى أن أكون لك أب وعائشة لك أم؟ ففرح الولد فرحا شديدا، فأخذته عائشة ونظفته وطهرته وأعطته المال كي يلعب مع الصبيان. وكان أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 30 عام، 30 سنة، ما قال لي أف قط، ولا قال لي شيء